كان عمري 4 سنين، كان عندنا بسوريا هيك في برج، كنا نطلع نشرب كافيه فوق، فمتعودين بتعرفوا انتم نطلع على البرج على الطابق الثاني نشرب كافيه. فحاليا نحن بالبرج الثاني، برج ايفل، بالطابق الثاني عفوا، طالعين لفوق نكمل الكافيه. الله يرحم جدك يا جواني لما كان بالكم. سلام معكم جواني 3 مليون، الله يرحم هيك عم بتقول. بعرف كاشفك انا. اليوم اشتغل على حالك وحط هدف وامشي، لا تحسد الناس. okay؟ ان شاء الله بشوفكم من انجح الناس. لكل مجتهد نصيب، ولكل واحد حاسد بعين انبحل اعمراق باخبار الناس نهاية فاشلة. خذوا من اخوك جواني، وعلى نيتكم ترزقون بكل شيء. مو يعني اذا طلعت على برج ايفل لازم اعطيك مواعظ، لا، بس بعض الناس بدها هذا الكلام والله. وهي من الطابق الثاني، هذا شوي طالع لفوق. وهي نهاية البرج. وهي من فوق. اخوان الحكي مو مثل الشوف صراحة. تفرجوا. Yeah, at the top of the Burj Khalifa, there's also you get free. Have a look. You know what I mean? هون مكتوب كل الابراج لكل دولة كم متر. شوفوا كل دولة. بأمريكا في برج 679 متر، 330 متر. طبعا انا بتوقع برج خليفة هو اكبر برج بالعالم، يعني اطول برج بالعالم. شوفوا هاي برج خليفة 828 متر، اطول برج بالعالم يا غالي، اطول برج بالعالم. في عند هذول اولاد الكلب عندهم برج كمان، ان شاء الله يطب عليهم يا رب. المهم هاي بمصر طلع في برج، هاي يا مصر يا ام الدنيا. وهي ال view الجميل. اعطوني رايكم بهال view بصراحة. يعني يا مساء الخير، له السوق فاتح ساعة، وهي أول صفقة صفر انعكاس، والذهب غير صالح للبيع من هي المناطق. ركزوا بكتير منيح وأنا عم بحكي لكم إياها. كل ما شفتوه بهي المنطقة الذهب شراء. أنت صاحب group مو معروف وجهك مين هو، قاعد تعطي صفقات بيع ب stop 300 نقطة. تعلم يا أخوي، تعلم تعلم. هذا ال YouTuber الدرويش له 3 سنين فقط بالمجال، صفقات ال scalp عندي 40 و50 نقطة فقط ال stop. تعلم zero الانعكاس، تعلم. الحمد لله عندي فريق وانا قد حالي. واذا انت يعني مالك مقتنع ادخل على group، اكتب جواني FX وتفرج بعيونك. اخواتي والله العظيم عم بتعامل مع ال group بكل ذمة وضمير. هي اول صفقة ومستمرين، والله يرزقكم. وهي من برج ايفل.